انا اريد اناشد. يلا ناشد لمن؟ على رئيس الوزراء، على بلديه. ايش بيها البلدية؟ البلدية باقت عربانتي وانا هنا أنا رزق. ايه؟ عندي رزق، طبيت للمحل دا اشتري مي، جاوا ياخذوها بالكابسه، شفتهم قالوا لي راح احرق قلبك، كبسوها قدامي. بلديه قالوا لك؟ اي. إيه؟ قالوا لي راح احرق قلبك، كبسوها قدامي. انا شنو ذنبي هاي 5000؟ زين. شنو ذنبي ايجار 5000؟ ايه؟ انا عندي اخ صغير والله تكرم بس 40,000 ادفع لهم الحفاضات وحليب. هيدا انا ناشد والله، انا اريد بس احنا عندي عربانه كانت عندي، بس ذول اهل الكابس اخذوها، الله لا يوفقهم، الله يقطع رزقكم نفس ما قطعوا رزقي. بس يعني هم شالوها بدون ما يقولوا لك؟ اي والله. ايه؟ بس انا شو اقول، حسب الله ونعم الوكيل، قطعوا رزق الله يقطع رزقكم. شنو ذنبي اني؟ والله هاي اجار بالقران. اجار هاي؟ اي والله. قد اجار هاي؟ 5000. انا شنو ذنبي؟ ايه؟ شنو ذنبي كل يومية 5؟ ذنبي اخويا شو يبقاله؟ خواتي اصرف عليهن شو يبقالهن؟ مصرف للبيت، والله بس انا.